بصحه جيده، يكون بيان، يكون اونفور. دونك باش عقلك يولي توربو، باش عقلك يولي بويسون، كيسكو دوا فار؟ عاودوا وقفوا. شوفوا هاد لي زيكزارسيس واسمهم اونجلي سموهم في جوجل واسمهم برين جيم. Ça veut dire quoi برين جيم؟ يعطيك الصحة وجيم جيمناستيك. Gymnastique du cerveau. شكون اللي اخترعهم؟ بول دينيزون en 1986. Le président des États-Unis عطانا médaille d'honneur nationale على جال هاد لي زيكزارسيس. هاد لي زيكزارسيس خلاو لي étudiants américains يكونكورونسيو لي étudiants japonais dans le domaine de la créativité. Je vous jure. شوفوا درنا هاد لي زيكزارسيس واحد لا فورماسيون. انا ما عنديش لو ماتيريال، عندي ماتيريال بصح جي با اسي دارجون باش نشري كاع الماتيريال كي اكزيست في هذا الدومين غالي. عندنا واحد الماتيريال يشبه لهذا يقيس لينيرجي هيومان والله افيك دي فويون لومينو دو دوغري. تحط يدك تعرف الانرجي اللي عندك الان. ابري افوار في سي زيكزارسيس الانرجي تطلع والله تطلع. بون ما عندناش ماتيريال مي عندكم قلوبكم، عندكم احساسكم، فو سافي لو ريسونتير. ابري سي زيكزارسيس لو كان ديروهم بطريقه صحيحه فو سافي روماركي بلي العشيه تاع اليوم كي تروحوا للدار تروحوا اون فورم، تروحوا بيان، تروحوا كونسونطري، قادر تخدم حتى 11 ونص تاع الليل. داكور؟ allez, on va les faire. Le premier exercice, malgré le marahou khaïr, qui te coule à la maison. Le premier exercice, c'est boire un verre d'eau. Ça, très bien. Classe, je veux le verre d'eau. Njouzou, deuxième exercice. Appuyez la main droite sur la main gauche. Avec toutes vos forces. Avec toutes vos forces, vibrez les épaules. Les épaules, elles vibrent. Avec toutes vos forces. Allez. Allez, appuyez. Pendant 10 secondes. Respiration, juste la respiration. Respiration, respiration, respiration. Allez, fort. Relâchez, relâchez. Hop, relâchez. Très bien. Voilà, c'est bon. Troisième exercice. Donc, l'étirement. Le contraire de deuxième. L'étirement, avec toutes vos forces. Force. Fort. Respirez. Pendant 10 secondes. 10 secondes. Allez, bien. وغزروا الفوق ما تغزروش لتحت. ملي يغزروا لتحت كاين لا ديبريم، لتحت كاين حاجه كما السانتي، كاين كرنوات، كاين فيران تحت. وغزروا الفوق كاين لي زيتوال، الفوق كاين لي زيتوال، كاين لا لوميير، كاين السوليل، كاين فوريف كي فون سي رياليزي. وغزروا الفوق. برافو، تري بيان. relâchez bien. Donc الانام كونيكسيون ماشي مع فيسبوك، كونيكسيون مع عقليه. hémisphère droit gauche scientifique وراكم. hémisphère droit et gauche هذا. appui modéré تحت متوسط. هذا فوالا ركز بيان. سكن لي بوني بالك لي بوني. فوالا افتح بيان لي بوني يتفتحوا. تري بيان صدرك يتفتح. ونغزر الفوق. نشوف لي راه تاوعي بلي انا كابابل قادر نروح بعيد. كاش اللي كان والو خو فيها الباكا ديك الطريق الموين. تري بيان. ريلاشي. صح. هذا اللي ان بو كومبليكي. ديروا شويه اللي تساع برك. شوفوا كيف درنا شويه هكذا. لا جون كوش لا جون دروات. هكذا. جون كوش لا دروات. لا كوش على دروات. لا كوش على دروات. سي بون. شوفوا معايا. لا كوش على دروات. لا كوش على دروات. وقف عليهم في زوج. لا كوش على دروات. هكذا جيست نقول هكذا اون باراليل. ديروا معايا هكا. شوف. هاني شوفي معايا. هكذا هوب بواني. انسبيري. اكسبيري. هيا دي فوا. Allez-y, faites-le. وما تحسوا بالنتائج ولي بينيفيس. faites-le. Inspirez. Expirez. هيا sérieux. ما ديني ما تحوس غير على الترينينغ، تحوس غير على البور، تحوس غير على الشاب. سبور كيفاه. داكور تري بيان. نقدروا نديروا كولوندير بالمية. هذا شويه كولوندير. فوالا تري بيان. تبعوا معايا. وصلنا لافون ديرني. هما 7 اكزرسيس. لافون ديرني. سيبون في الفيديو تاوعيه. تدخلوا لاشين سيبون في الفيديو. هوب هذا. هوب. هاي
شوف معايا فيها قوة العقل ما فيهاش. وش قال لي تبعني وش قال اوليفور تعرفوه كرياتور تاع فوتيفور الاول كرياتور وش قال soit vous dites je suis capable de le faire ou bien vous dites je suis pas capable de le faire. Dans les deux cas vous avez raison. سواء تقول انا قادر ندير هذيك الحاجه ولا تقول مانيش قادر ندير هذيك الحاجه، في كلتا الحالتين عندك الحق. عقلك يصدقك، انت اللي ديسيدي، عقلك يصدقك لانه لا يميز بين الحقيقه والخيال. وعلى هذه تقول الصباح تقول راح يجوزني جوري فور، ولا تقول الصباح راح يجوزني جوري ديزاغريابل. عندك الحق تدي واش قلت. فوتر لونغاج كري فوتر رياليتي باذن الرحمن. داكور. هادو المبادئ الخمسه شفاو عليهم مليح. عقليه، عطيتكم عقليه جديده. واش عطيتكم مقبله؟ اعطيتكم العناصر باش عقلك يكون في صحه جيده. اعطيتكم برينجين باش عقلك يولي تيربو. ودوك راح نعطيك واحد الافكار باش تولي تخمم بطريقه صحيحه. وكاين افكار اخرى لا ادعي انني مديت لكم كل شيء، جامي دو لا في. Ce n'est qu'une partie de la vérité, ce n'est qu'une partie de la science. اعرف نفسك تصبح ما تشاء. يا جماعه en français mieux se connaître pour mieux réussir. كي تغزر معك في المرايه واش تشوف؟ بصح شكون انا؟ اسكو انا كبير ولا انا صغير؟ اسكو انا un moi avec majuscule un moi toute option avec majuscule شايفين؟ ولا سبونتار نورمال un moi نورمال. كاين عندكم كاين ما يقدرش يشوف في المرايه. داكور. حنا عندنا واحد العفايس دوك نديروهم اونصومبل قدام المرايه. كاين بزاف ناس ما يديروهمش باسكو ليستيم دو سوا تاعو مرض تكركر في الارض فابل. سون ليستيم دو سوا اي فابل. اي كان ليستيم دو سوا فابل لا كونفيونس تاعو الي بافوي. اي ني بورا ما يقدر يدير والو في حياته. دونك ميو سو كونيت نقولها لكم من الاخر. انا اعظم معجزه في هذا الكون خلقني ربي. عطاني عقل اكستراوردينار. لي روس لي شينوا لي زاميريكان مجتمعين باش يصيبوا السر تاعو ما صابوش، محيرين. والله انا فيا نفخه من روح الله. شحال على هذه صح ولا لا؟ انا خليفه الله في الارض. انا عندي 100 مليار دو نورون في عقلي. صح هذا حاجه عظيمه يا ما كنتش على بالي يا خو. دونك انا قادر ندير العجب ياك. فوالا مهمه جدا. قناعه تصور جديد على نفسك. عقلك يصدقك لانه لا يميز بالحقيقه، حقيقه والخيال. حنا عندنا واحد التكنيك نديروها. انت عقلك درك تغمض عينك وتتخيل بنحبط من الصحراء وتحطهم بان وراك في الرمل والسخانه ورانا في اوت والوحده تاع النهار. فتحت اللامار تاع الطوموبيل ما كاينش الماء وحكمك العطش. راك تتخيل لا بوندون الخيال بوندون سيت سيونس تعطش ولا ما تعطش. باسكو العقل لا يميز بالحقيقه والخيال. صح مادام العقل لا يميز بالحقيقه والخيال نقدر نجوز انا برامج ايجابيه نجوز عفايس ملاح العقلي اللي يفيدوني في حياتي. صح ولا لا؟ خير. ركز فيما تريد ولا تركز فيما لا تريد. قلت كي نروح للتلاميذ في الجامعات تقول واش راكم تحبوا؟ ما نخسروش في الباك. واش راكم حابين؟ ما نولوش فقراء. واش رانا حابين؟ ما نولوش مرضى. هذا واش تركزوا عليه. اما راح يصرى دوك فاش نركز؟ نجيب الباك، نعيش صحيح، نعيش مرفه، نعيش سعيد. ما تركز عليه تحصل عليه. الحاجه اللي تكونسونطري عليها تديها توصل ليها. وقولوا لوالديكم او نقول لكم الكوتش ما تزيدوش تقولوا لولادكم الصغار ما تكيفش الدخان. وليت كيف الدخان ماشي مليح. البابا اللي يدير هكا قولوا لي ركز فيما يريد ولا ركز فيما لا يريد. ركز فيما لا يريد. دونك هو اللي بروغرام الطفل باش يحد كيف الدخان ولا تقول له
لأن اللغة تخلق الواقع، لأن اللغة تعبر عن الفكر، لأن اللغة تعبر عن الشخصية، لأن اللغة تجلب النتائج اللي نعيشوها في الواقع. داكور؟ أنت واحد مريض في المستشفى، تروح أنت قدام التاقة وزعما شغل أنت ما على بالكش بلي راك تما، وهو ما على بالوش بلي راك عند التاقة أو قاعد هو مريض. أنت توقف له عند التاقة وتقول، هو يسمع وتقول والله تلاقيت صباح مع البروفيسور قال لي بلي داك السيد هذاك اللي جاب الولايه الفلانيه ما بقالوش يمات ويموت. والله العظيم غير يموت ديسي كالكو جور يموت. صرات الكونترا. شو الكونترا؟ توقف عند التاقه عباك شحال لي بروفيسور هو ما قال له والو، قال لي بلي سي بون ديسي 15 جور يفاس ريطابلير لاباس عليه وبدا تبان عليه الصحه وبدا يتحسن. بوزيتيف لو ديسكور يعطيك ليسبوار. انت شايف لا كيزون انتيريور اترافير لي ديسكور، اترافير فوتر ديسكور انتيريور، فوتر ديسكور انتيريور، لو ديالوج انتيريور. كاع عندكم صوت داخلي يتكلم معاكم صح ولا لا؟ اذا راه يهضر معاك بوزيتيف صفق له وفرح عليه وقول مبروك عليا. اذا راه يهضر معاك نيجاتيف ستوب، حبس، سي موا كي كوموند، سي موا كي ديريج ما في، ستوب باستا بركات دير ليه ديسيبلين. ما تخلوا حتى واحد يدينيكريكم، ما تخلوا حتى واحد يطيح لكم قيمتكم، ما تخلوا حتى واحد يتمعكس بكم، وانتم تاني ما تمدوش المصير تاعكم والشخصيه تاعكم لواحد ولا وحده يلعبوا بها. جامي. انت حر، انت سيد نفسك، انت شخصيه مستقله، انت اعظم مخلوق خلقه ربي، انت قادر تسير حياتك، قادر تكون سعيد اورو افيك اون ديسيزيون انترن. قولوا لي السعاده نصيبها برا ولا داخل؟ السعاده راهي في لي فواتور، السعاده راهي في الحطات، السعاده راهي في الماكله، السعاده راهي في الدراهم. راح نجاوب السعاده في الدراهم. السعاده الشعور نو سي ان مويان بور افوار موان دو سوسي سي تو، ما راهيش في الدراهم. اما كومون تو اكسبليك لي ملياردير كي سو سويسيد؟ كومون تو اكسبليك انت لي ملياردير اللي يرقدوا بالكاشيات في الليل بينما ذاك الفقير كلا خبز وبصل وزيت الزيتون راه راقد لا كلاس ويغني، انا كنت يغني. دونك السعاده سي اون ديسيزيون انترن، شعور داخلي. تقدر تكون سعيد وما عندك والو في المتاع الدنيا هذه، بصح سعيد واحد يكون سعيد يجري ويسعى وياخذ بالاسباب باش يحسن حياته علميا ماديا اي اوتر شوز. النجاح ليس مجرد فعل بل هو عاده. الجماعه اللي يحبوا يقراوا غير في المناسبات عيانه هذه. النجاح عاده سيتي نابيتود. اللي يحب ينجح في الباك يبدا من سبتمبر. كانت عنده اكسيدون ما قدرش، معليش لازم يبدا لو بلو تو بوسيبل باش تولي عنده عاده. كي تولي عاده تحقق له النجاح. انما تتدرب عليه سيشكل جزءا اضافيا في شخصيتك. كل حاجه تتعلمها معايا، معلومات ولا مهارات ولا قناعات، تزيد في كل ما تزيدش. لو باكاج سيانتيفيك كولتورال اي سوسيال. دوك ديت انت عندي عفايس، انت كيفاش كنت من قبل ما تلاقى معايا ومن بعد تتلاقى مع واحد خير مني ومن بعد تتلاقى مع واحد خير من هذاك اللي خير مني، اي انسي تسويت. هذه الحياه. كل واحد تدي من عنده ليكسيلونس وانت وين ديرها تسكنها في نفسك، تلصقها في روحك، ترجعها عادات عندك وقناعات، قيمتك تزيد وقدرك يزيد وتولي تجيب الدراهم فاسيلمون. لما تكون معمر بلي كاليتي بيرسونيل بيرفكت اكسيلون اكزومبلار تري بيان. انسويت واش عندنا؟ مهارات التركيز. تري بيان مهارات التركيز. شوف معايا واش نقول هنا، اقرا لي اسباب عدم التركيز. الاولى واش هي؟ اهداف واضحه. يا لي باشوني ننصحكم وزيدوا روحوا لاشين تاعي، سيبوا واحد لي فيديو نتكلم فيهم عن الخطه والرساله والرؤيه. شاك باشوني تلاقى معايا سواء في الكوتشينغ سكولار ولا هكذا في المحاضرات، كي تدخل دارو الشومبرا تاعو ما عندوش شومبرا في الكوان تاعو، في الكوان هاو الكوان تاعو هنا لولي تاعو. سيب هنا واش كاين بوستر تاع لو باشوني. سيب ان بوستر، ان بيتي بوستر افيك لي موان دو بور. ان بوستر واش فيه؟ فيه التصويره تاعي، فيه التصويره تاع الجامعه اللي حاب ندخل ليها. واش فيه؟ فيه دي فراس بوزيتيف اون كولور نرقد عليه ونوض عليه الصباح. جو جور بروس لي دارها
جاكي شان دارها، جيت لي دارها. عندنا لي بلان، عندنا لي ميموار. انتم تقراو، قوم تقراو تعرفوا واش انا نقول لكم. قراو لي ميموار تاع لي كرون في هذا العالم. يخلي لي كرون تاع العالم، يخلي لي ميموار مذكرات. كي تقرا المذكرات تقول انت كاين طون سكري، كيفاش وصلت وليت باباها ملياردير في هذا الدومين ولا واحد اخر. كان عنده بوستر، ماشي تروح تعلق لي بوستر تاع رونالدو ولا هو دار التاويل وانت تتبعت له الانرجي. هو دار التاويل بمليار، انت تقعد لتحت ودير لي رونالدو ميسي هنا ولا توم كروز ولا اسمها هذيك انجلينا جولي هذه ولا ما يعرفش ولا شارون شارون ستون. دونك اتونسيون البوستر يا جماعه، كل واحد فيكم يدير بوستر، ولي فراس اللي ديرهم هنايا راني هنا موجود، سواء تبعت لي في الماسنجر ولا تبعت لي في الفيسبوك ولا تعيط لي بالتليفون نعاونك باش دير دي فراز هنا بوزيتيف، انا نعاونك ياك. سي با المومون كي تخدمها وتوجدها قال كوتش راح نديرها لا فراز اسكو لي جوست، فاش تقدر دير فراز مهلوكه ما على بالكمش، نعاونك باش نصحح لك لا فراز وديرها هنا اون كولور بالفوتر. والله غير هذه مهمه جدا في النجاح. واش كاين؟ الاهداف. واش هي الاهداف؟ الاهداف تاعك مكتوبه، ما تشوفنيش عند الباك، ما تشوفش عند ميفرك، باسكو انت اكبر من الباك، انت اكبر من الباك. الباك صغير باسكو ابري الباك كاين ليسونس، كاين ماستر، كاين دكتوراه، كاين ليترونجي، كاين لي ميتي ناسيونال. شوف روحك كبير، شوف روحك كبير باسكو الباك صح صغير. لي مويان اللي عندك ولي بوسيبيليتي ولي كاباسيتي اكبر من الباك 1000 فوا. داكور، شوف روحك بهذه الطريقه تولي تشوف الباك صغير وتنجح. وزيد نروح نرجع للفيديو تاعي باش نكسبليكي لك كيفاش تكتب الاهداف، كيفاش ترسم الاهداف. يهلك فيه هذا باسكو انا عرقان، بدلوه لنا قول لي بدل لي هنا تيليكوموند. ما نحن الحاليه شوف لي عليها. داكور، نوري لك المنهجيه وترسم بها الاهداف. باسون اوتر شوز. الاستذكار في مكان مناسب. كيف تقعد التلفزيون قدام البلازما لا ميزيك وسمارت فون هنا الفيسبوك ولي نوتيفيكاسيون ولي جو قدامك مانيش عارف المواكل. سي با سيريو. لازم البلاصه اللي ريفيزي فيها تكون فريمون بلاصه تاع قرايه ياك، ويقولوا فيها لونكراج. عباكم كاين حاجه اسمها لونكراج. على بالكم لا كونسونطراسيون، التركيز. لا كونسونطراسيون كيما ديكولاج دان افيون. شوفوا لافيون ديكولي هكذا حتى تطلع الفوق ومن بعد ستابيليزا، صح ولا لا؟ لا كونسونطراسيون هكذا. نتوما كي تكونوا هنا اللي تابسوربيو مليح المعلومات وتحلوا مليح التمارين. تبعوني في البلاصه اللي انت مولف فيها وفريمون صح تنسيتيك على لا كونسونطراسيون. بصح ملي كان زعما يعيط لك التليفون شيت ليبر، انت نوتيفيكاسيون شيت ليبر، تنوض تاكل شيت ليبر، عيطت لك صاحبتك شيت ليبر، عيط لك لا سي با كوم سا. ومن بعد تعاود كيفاش تعاود تيكولي من جديد. سي اون بيرد دو طون. واش هو اللي يكره الانسان؟ دونك لو كان تخيلوا بلاصه سبيسيال كيما هذه هاشم ما فيها والو، فيها غير البيرو دي بابيي دي ستيل وكذا، والبوستر تاعي مقابلني ليه هنا الكرسي ما على بالي بحتى واحد، ما على باليش كاع بلاجيري الباك تاعي البروجي تاعي، دوك نقعد في الكرسي فاسيلمون نطلع الفوق. بصح كون نقعد نبدل في البلايص اشاك فوا جو دوا ديكولي دو نوفو. داكور، حبسوا لنا هذا يا جماعه. دي بروجي الكتريسيتي تاعو شوفوا التليفون عبدو واش كاين هنا؟ هذه لا ماشي هنا ما نعرفوش شكون بصح. واحد زين يعطيك الصحة. زيد الحلاوة بارد اون بلوس صح. دونك باسون اوتر شوز. عدم حب الطالب لبعض المواد. جو سي كو صح كاين ولا ما كانش؟ صح. كاسكو واش دير؟ احكم هذيك الماده وغزر فيها. دونك انا ما نحبكش. دونك احكي معاها. ما نحبكش مع الماده اللي ما تحبيهاش. ما نحبكش مانيش حاب نقراك بصح السنه
انا انسان انتيليجون، انا واعي، انا حاب ندير اون بون موان في الباك تاعي، تسمى انت راكي تجيني على بالك، دونك سي دو مون انتيري من مصلحتي انني نقراك، معليش على المصلحه تاعي نقراك، تمد سبب مقنع لعقلك باش يتموتيفا باش يقرا هذيك الماده، قولوا لي وعلاش؟ علاش؟ Motivation. T. حاجه موتيفاسيون، انا لازم نكون موتيفي قدام الماده اللي ما نحبهاش، واش هو سي؟ ها انا كوكي هنا، واش بقى لي هنا؟ Motive. وهنا Action. واش تحب تقول الكلمه هذه؟ دوني ان موتيف ا فوتر اكسيون. Donner un motif à votre action. Et quand on dit motif, ça veut dire élément intellectuel, élément mental. نقنع روحي في عقلي نجوز لاكسيون. سي كوم سا كون دوفيان موتيفي. وكاين عفسه واحده اخرى هذه يديروها مع الماده، ها؟ قنع يعطيك الصحه. اون لاش فاسيلمون، اون ابوندون فاسيلمون. كيفاش؟ ما نابوندونيوش. تخي بيان. راح نعطيها لكم à la fin de cette séance. Après les questions, nous allons la partie تاع les questions و à la fin راح نديروا les affirmations positives. صدقني بالله اللي يديرهم غير حياته تبدل 180 دوغري. تبع لي هذيك العفسه شفناها، يعني حنا نعطيكم لي كيسيون كيما هذه بركه. وشنو هذا؟ Discuss something. يا صاحبي هذا معاه قاعد هذا سلمي ساكت ساكت وحاقد ولا راك تحلم ولا راك تخمم، احضر اكسيوني ديجا سلم على القايل، سلم عليه سلمي عليه وضحكي معاه وقولي بسم الله وجو سوي اون فورم وانكراج وتنفسات والماء قدامك ياك. الميوزيك تاوعي نعطيكم بالمناسبه نعطيكم نسميه كريم وكريم صافا عمو كريم. وي جو بريفير كوتش، يعطيك الصحه اللي تلي عمو بصح جو بريفير كوتش. دونك لي ميوزيك اللي نعطيكم جو فو جو جو فو ديفي لا تصيبوهم غراتوي في الانترنت، ما تصيبوهمش باش ندوفيز دولار اورو دولار مي جو لي دولار ها اي فو بوفي با لي تيليشارجي في الانترنت. كيفاش ديروا اتصلوا بيا هذا المكان سي تو. كاين لي ريزو طاف يخي خفاف يجوزوا فاسيلمون في الماسنجر. داكور مرحبا شوف فكرتيني باش نعطيكم لا بريوريتي باسكو هنا لي زانيتاسيون عندي 10 ملي زانيتاسيون في الميساج تاعكم. اعطوني ان انديس بلي نتوما تاع هنا تاع ليكول. شوف اتفقوا على ان انديس عادل اللي حط لي عادل اللي بريوريتي. داكور سي بون سي بون. تبعوا معايا شفنا هذه لازم لومبيونس يرحم باباكم. جاوبوني كي تاكلوا حاجه شابه تاكلوها وانتم ساكتين؟ تاكلوها افيك لومبيونس، القرايه الشابه المليحه افيك لومبيونس. انسويت واش كاين؟ عدم تنظيم الوقت. الوقت فيها كلام هنا، الوقت فيها كلام.